मैं कारी जाहिद ऑनलाइन कुरान टीचर आपसे मुखातिब हूँ। अस्सलामु अलैकुम। इस वीडियो में आप सीखेंगे सूरतुल आला। मैं सूरतुल आला की हर आयत को 5 मरतबा दोहरा कर पढ़ूँगा। इस तरह आप अपनी अदायगी भी दुरुस्त कर सकते हैं और अपना मतलूबा सबक भी बआसानी याद कर सकते हैं। तो फिर सुने, देखें और सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिह इस्म रब्बिकल आला। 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 الذي خلق فسوى। الذي خلق فسوى। الذي خلق فسوى। الذي خلق فسوى। الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. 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 والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. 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 سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. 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 إنه يعلم الجهر وما يخفى. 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 ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. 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 سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى. سيذكر من يخشى.
ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا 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 قد أفلح من تزكى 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 وذكر اسم ربه فصلى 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 بل تؤثرون الحياة الدنيا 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 والآخرة خير وأبقى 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 إن هذا لفي الصحف الأولى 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 صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيम وमूसा। अब एक मर्तबा सूरतुल आला मुकम्मल सुने, देखें और सीखें। सब्बिहिस्म रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा वल्लज़ी अख़रजल मर्आ फजअलहू गुसाअन अहवा सनुक़रिउक फला तंसा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्नहू यअलमुल जहर वमा यख़फ़ा वनुयस्सिरुक लिल-युस्रा फज़क्किर इन नफ़अति ज़िक्रा सयज़्ज़क्करु मन यख़्शा वयतजन्नबुहा अल-अश्क़ा الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم।